اخبارك؟ انا راح اعرفكم على احلى اسمر بالحله. شلونك؟ زين. شنو اخبارك؟ زين. شنو الاناقه؟ ايش قد عمرك؟ 13، 11. نسيت، سنتين جبتن زياده. 11. زين، شو اسمك؟ عباس. عباس، تعال، من هيك اسمر حلو؟ على كلهم. كلهم سمر؟ ايه. ماكو واحد ابيض؟ ايه. ها، علاوي وابوك سمر؟ آه. واهل ماما؟ لا، زينين. بيهم شقران لو لا؟ ايه، بيهم. زين، انت هيك يعني هسه على البابا اسمر. آه. الله يحفظك، انت كلش حلو. عندي شعر صغير مال سمير صبيح. الله يرحمه، نسمع. احرقني قلت لك حطب ويا الفوار بتمت، حرقني ودفى طفاني بعد الحرق، قلت له ها ضميرك صحيح. شنو هاي؟ شنو هاي؟ هم حلاوي، هم اسمار، هم تقرا شعر، هم السمير صبيح، شو الابداع؟ شو الابداع؟ اعطيك هديه؟ لا تنطيني هديه. كيفك؟ لا. عاد. تعطيني هديه، تعطيني قمصلتك هاي. كيفك عاد. لا لا لا، شقه وياك والله شقه.